الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال في موضع آخر: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وسادة الأعزة وزملائي في الفصول، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع العارف بالله الكبير الحاج إمداد الله المهاجر، فألتمس منكم أجمعين أن ترغبوا في السماع والعمل بالخير. أيها الإخوة في الله، إن الشيخ إمداد الله المهاجر قد تولد سنة 30 و200 وألف من الهجرة النبوية، ويتصل نسبه الشريف بأسر متدينة ذات صلة عميقة بالشعائر الدينية، فكان من شيوخ الأسرة الفاروقية في تنابون، وكانت أخته الصالحة المتدينة متزوجة بأسرة الشيوخ الصديقية في نانوتا. وقد قام رحمه الله تعالى بتحفيظ القرآن الكريم ثم توجه إلى الحصول على العلوم الدينية والمعارف الإسلامية المتداولة من الفارسية والعربية وما إلى ذلك، والنبوغ في هذه العلوم والمعارف حتى أثبت بروزه وتفوقه على زملائه وأهل عصره وأحرز قصب الصبر. أيها الإخوة في الله، من قرأ وطالع في خطاباته التي أرسل إلى تلاميذه وأتباعه يعلم علما تاما بأن تعمقه في العلوم الإسلامية والفنون الدينية يتجلى في خطاباته ورسائله، حتى قال في حجة الإسلام الشيخ الإمام محمد قاسم النانوتي رحمه الله تعالى: كان الشيخ رجلا رشيدا صالحا تقيا ورعا متصلبا في الدين، لذلك عدد كبير من الناس لهم ثقة روحية مثالية بالشيخ رحمه الله تعالى من أجل ورعه وتقواه. أيها الإخوة في الله، يقول الشيخ علامة أشرف علي التانوي رحمه الله تعالى: سألني بعض من الرجال الذين يقطنون في زواحي سهرنفور من يوبي عن علم الشيخ الحاج إمداد الله المهاجر ومعارفه، فقلت وأجبت: إنه يحظى بمعاني الأشياء وأنا حصلت على الألفاظ فحسب. هذه من ميزات الشيخ الحاج إمداد الله المهاجر، بأنه كان راغبا في تزكية النفوس وإصلاحها وإرشادها إلى ما أرشد النبي المحترم وأصحابه في عصوره. كان هذا هو السبب الذي أدى الشيخ إلى القيام بالتصانيف الراعية والكتب الجيدة حول موضوع التصوف والإرشاد. لذلك تزخر المكتبات الإسلامية العريقة بكتبه كمثل ضياء القلوب وتصفية القلوب وغذاء الروح وبستان المعرفة وتحفظ العشاق وإرشاد للمرشد. أيها الإخوة في الله، كانت حياة الشيخ مملوءة بالكفاح والنزال والمحاربة ضد الأعداء والحاقدين على الدين المستفج الإنجليز، وقد لعب دورا بارزا في مطاردة الإنجليز من الهند حتى شهد معركة بلدة الشام. هذه هي المعركة التي استشهد فيها عدد كبير من العلماء البارزين، منهم الحافظ ضامن الشهيد رحمه الله تعالى، أنزل الله تعالى عليه شابيب رحمته. وفي أعقاب الهزيمة في تلك المعركة الفارقة بين الحق والباطل
استولى أعداء الدين الإنجليز على نواحي بلدة الشاملي بما فيها تنابوا التي أقام وقتل فيها الحاج امداد الله المهاجر. لذلك هاجر الشيخ إلى مكة المكرمة عن طريق الهند، وقد وافته المنية هناك في مكة المكرمة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.